الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، محمدًا صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليك يا أبا القاسم يا رسول الله. الحمد لله الذي نصر عبده، الحمد لله الذي أعز جنده، الحمد لله الذي هزم الأحزاب وحده. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا، يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا، انفروا في سبيل الله. أرضيتم بالحياة الدنيا، فما متاع الحياة الدنيا إلا قليل. هذا وعد الله، والله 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 نقولها ثلاثة: أن النصر حليفنا، أن النصر حليف الأمة. هذا المنبر هو منبر فلسطين، هو منبر الأخوة، هذا هو المنبر، منبر الاتحاد، منبر العدل والمساواة.